السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Les féministes راهم قاويين في الجزائر. استنى نشوفوا طاطا وشو غادي تهضر. تفضلي يا طاطا. تزيدش تهضر على فمنا حنا نساء. كي تهضر على الشورت ما تقولش بلي هو يغري في النساء، قول بلي راهو يغري فيك، parce que حنا نساء مش يغري فينا الشورت. حنا كي نشوفوا راجل لابس شورت ما نشوفوش بالطريقة اللي تشوف فيها انت. Moi carrément je suis choquée كيفاش راك تهضر على فمنا alors que حنا ما نخموش هكذاك. Apparemment ركابي تاع الرجال راهم ياثروا فيك. حنا نشوفوه انسان الصيف او لابس حوايج الصيف، sauf que نتوما الحوايج تشوفوهم حاجة واحدة اخرى، العباد تشوفوهم على حساب الغرائز تاعكم. على ما تزيدش تهضر على فم كاع الرجال كي تبدا تقول انا ننصحكم ديروا التعدد. ماشي كاع الرجال كيما نتايا، parce que نتايا Oui، الرجال بكل ما مش كيما، ما مش بكل كيف كيف. انا واحد من الناس ما يساعدنيش التعدد، parce que وحده فيكم ما تقيمني نفسي، انا نفسي ما تقيمش عليكم. انا صراحة نقولها قدام ربي وقدام عباده واشهد الله على ما اقول، نفسي ما تقيمش عليكم. نتوما عندكم بيطان كحل، شوف زيما حاشا خليقة ربي، زيما قاعدة كبيرة شارفة، تي اللي قدك راهم عندهم احفاد. ما نكذبوش على بعضنا. كملي يا طاطا، كملي كملي، انا معاك. ما سقسيتش الرجال الاخرين، فهمت؟ انت راك تقول oui الرجال كاع لازم يديروا التعدد parce que هذه غريزه، non. ما كانش طاطا، ما كانش تعدد. وين هو الزواج تيكون تعدد؟ او ما كانش طاطا. اي انا والعياذ بالله من كلمة انا ما نقدرش نديكم طاطا. طاطا ندي وحده خشمها كيما انتي هكا برك، انا مسخير كبيرة ديناصور كيما انتيا، ديناصور حقد، راكي عايشه في الحقبة راهي تاع T-Rex. نديك تي مقودة في راسك انتيا، اقسم بال يا اله الله محمد رسول الله. يا اخي نسى، يا اخي يا ربي على يا ربي استغفر الله واتوب اليه. على عطيتنا هاد النساء، يعني من دوم النساء بكل في الرقزم في ال monde عطيتنا هاد المخلوقات انا، ولا واش ندير بها انا هادي؟ هيا هاكي كارو، هاكي هيا دوك نشعلو كارو، نعطيكي كارو طاطا. هي راجل هادي تقول والله والله ما نكذبوا على بعضنا. شوف دير لها شوية moustache منا برك هكا، والله غير تقول راجل. كملي طاطا كملي. Il y a des hommes تكفيهم مرأة واحدة ويحبوا نساهم و مرأة مش شكوبيستانية، قلتي مرأة أني معاك. مرأة كيما تاع روسيا ولا تاع ولا أمريكية، oui أني معاك، بصح مش شكوبيستانية. حاشا خليقة ربي زي قاعدة، حاشا خليقة الرحمن. هادي تشوفها صباح ربي لا l'appétit تروح، ما نتغداش. ما يهتموش بالنساء الاخريات وما ما يحبوش، ما يعترفوش يعني بهاد العفسه، ما عندوش هذيك الغريزة تاع لازم يعيش مع اربعة ولا ثلاثة باش يحس روحو راجل. يا وانتي جارية عندي، ما قبلكش جارية جارية وما قبلكش. الغريزة تاعك oui ما تسربيهاش لكاع المجتمع. OK، كي تقول للرجال باللي اللي ماشي داير لحية ولا اللي اللحية مقصرها ماشي راجل وانت راجل عليه parce que اللحية تاعك هي رمز الرجوله، non. كي تجي ça كاين Oui، اللحية راهي رمز الرجوله. انا شت مع القور ونعرف القور ومخاط القور، القور يشي واللحية زيد لا تكذبي. رجال ماشي مطولين اللحية تاعهم ميطره، بصح رجال سيادك carrément oui. وشكون قال لك؟ يعني حنا سقسيتنا كنساء est-ce que نحبوا لحية فيها 2 متر؟ لا لا، ما نسقسيكمش هما، انا هو نسقسيكم نتوما راكم تشبهونا، نتوما راكم معتبرين مع الرجال ماكمش مع النساء. ما تفهمي برك، انا والله حاطكم مع الرجال اقسم بالله. هكاك كيك تحرض في رجالنا مثلا باش يطولوا لحية تاع 3 مترات، non. Y a des femmes يعافوا لحية كيما هكاك طويلة بزاف ويحبوا رجالهم بلحيه عاديه، لحية normale oui. Donc il faut pas يعني والله راح تجيب لي القيا، قسم بالله نتقيا، راح نتقيا والله. ما ضربه لا ضربه يا جماعة والله، يعني يا ربي يا ربي على ننسى كيما هادو، على واش درت انا، واش درت انا يا ربي ما عطيتناش بنات كيما تاع روسيا. واو. نتفكر الرواسة يا ربي. اي تشوف هزيمة قاعدة تدوخ، تشوف هزيمة قاعدة تدوخ. إلا عندنا تو حاشا خليقة الرحمن يا ربي، علاه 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 عندنا المخلوقات انا هادي، علاه علاه. مرحبا بك يا ربي، مرحبا. ايا السلام عليكم يا جماعة. لا لا والله ما قدرت، انا تفكرت déjà رحت للروس وتفكرت البنات تاعهم شابات، اي طوالات، إيه تمسخرش la taille كيفاه. إيه هنا بقرة سمينة خلا دار باباها، قصيرة مقودة، عندها الكرش، عق المرأة عندها الكرش. بو حاشا خليقة الرحمن، مشينا نهضر راسها تاع باباك.